ديروش الطفوله. وهذه يسمعوا. ها. هاي سمها على هذا، سمها على رب 3 1 2 3 واليوم 3. ها قسمتها على 3. ها هي تنقلها هنا الزيت، عمر لي الغاز زيت معليش. هاي شكي خرجت الشيلات، هذا هو السر نتاعها، تهبل وحده تقرميشه. يمي يمي حامي يزلق. ها هو الطاجين دوك نبلعها، وهنا نفور اللوبيا خضرا الفرح جات في خاطرها، ودوك بعد نقليها تفور، بعد نقليها. والصلامون مازال ما تيطيب ونديره حتى يطيب لي العشاء، هذا ونقدر نديره هو التالي. ياضرا ياضرا جماعه، ياضرا ياضرا ياضرا.